بخير. تعالوا نعمل النهارده سندوتشات الشاورما السوري، فيديو سريع ويا رب يكون خفيف عليكم وسهل. تعالوا بقى نبدأ. أول حاجة بجيب بولة بحط فيها صوص باربيكيو وعليه دبس رمان وكمان كوباية من الزبادي وشوية من اللبن. بحط بقى بهارات معايا، بابريكا عادية مش مدخنة، توم بودرة، بصل بودرة، فلفل اسود وحبهان مطحون ده ضروري ولازم، جنزبيل، ورق لوري مطحون وملح. بضرب كده الخليط ده كله في بعض وبنزل فيه صدور فراخ تكون طبعا مغسولة ومتصفية كويس، بنزلها كده سليمة زي ما انتوا شايفين. باسيبها بقى في التتبيلة دي، ممكن اسيبها ليلة، ساعتين أقل حاجة. زي ما انتوا حابين، كل ما هتقعد في التتبيلة أكتر كل ما طعم الفراخ كان طبعا هيبقى أحلى. باجيب شبكة كده وبادهنها بالزيت عشان الفراخ ما تلزقش فيها، وباحط فيها صدور الفراخ بتاعتي بالخلطة بتاعتها وبادخلها الفرن تحتها كده شوية من المَيّة، باقلبها كل شوية لحد لما بتوصل للون ده وبتكون طبعا استوت. باقطعها على طول، تقدروا تقطعوها وهي باردة وتقدروا تقطعوها وهي سخنة عادي، كده كده هي هتتحط في الساندوتشات. باقطع الكمية كلها وبعدين بارش عليها رشة من الملح خفيفة ورشة كمان من البابريكا واقلبها كده من غير بقى زيت ولا دهون ولا اي حاجة، تبقى خفيفة على معدتنا كده وسهلة. وبعد كده بقى بكون محضرة التومية دي عاملاها بالطريقة السوري برضو وخيار مخلل. لو حابين طريقة التومية السوري اكتبوا لي في الكومنتات وهعملها لكم فيديو الجاي ان شاء الله. بحط بقى، بجيب العيش السوري بحط طبقة من التومية وعليه الشاورما والخيار. حابين تضيفوا جبنة موتزاريلا او جبنة شيدر، الجبن اللي انتوا تحبوها مفيش مشكلة. بحطها في الجريل كده مع شوية من الزيت وبحمرها من الجوانب، وبقدمها اما متقطعة زي ما انتوا شايفين كده، او بقطعها او بقدمها سليمة مع خيار مخلل وتومية وبطاطس محمرة وبالهنا والشفا.